Voilà, donc j'obtiens ici, je continue donc la deuxième partie de la correction de cet exercice. Donc j'obtiens ici un système en fonction de lambda 1, lambda 2 et lambda 3, et on va essayer de voir donc la résolution du système. Donc ici, le grand A, on exprime lambda 1 en fonction de lambda 3. نفس الحكاية lambda 2, je l'exprime en fonction de moins d'un. voilà, tous les deux, lambda 3. وكي نجي لنا نعوض les expressions تاعهم en fait. Alors, lambda 2 نعوض بينهما. voilà. lambda 1 شنو باش تولي عندي لنا؟ تولي عندي moins 5. voilà. باش تعطينا moins 5 lambda 3 واللامدا 2 2 fois lambda 2 3. lambda 3. Voilà. Mais Plus 3. 2 moins 5 lambda 3. Donc, ça me donne combien là? Voilà. نخرجوا monsieur lambda 3 لبرا فاكتور ولا؟ Donc, ça, j'essaie de voir le système. Je t'entends بالضبط. Donc, j'en ai 1, 1, 0, 1, 1, 5, 3, moins 2. Et dès que je remplace, je n'ai moins 5 plus 2 plus 3. On a réellement. J'essaie de vérifier le contenu. نثبت في les vecteurs صح ولا ها؟ شنو قلنا donc 1 1 0 0 1 1 و 5 3 moins 2 5 3 moins 2 donc صح les vecteurs. Oui. اللي كان je remplace لنا وهذه عوضناها بالموان 5 وهذه عوضناها بال2 وهذه عوضناها donc باش نلقى 0 égale à 0 ها؟ Oui. Voilà, باش نلقى 0 est égal à 0. هذا يحسب الريزولتا اللي عندي وباش نلقى ريالمون دونك لنا ما عنديش حتى حاجه كي مبروف. فوالا دونك لنا ريالمون شنو عندي كوم ريزولتا. هذا الريزولتا فينال ما عطاتناش لامدا 1 تيغال لامدا 2 تيغال لامدا 3 صحيح ولا مش صحيح؟ يقال 0. وي. دونك لنا ما نجمش نحكم خاطر عطيت 0 يقال 0 بو امبورت لامدا 3. دونك الاخرين قعدوا لامدا 1 ولامدا 2 قعدوا ان فونكسيون دو لامدا 3. دونك لنا الكونكلوزيون تاعي شنو هي؟ نزيد نثبتها بالديترمينون. كونكلوزيون ابريوري تنرجع لها. كونكلوزيون il existe des lambda différents de 0. Donc, famille est libre ou liée? N'est pas libre. Lambda. Donc, elle est maintenant je libre. Donc, cette famille liée est une, voilà, est une famille liée. B. باش نثبت منها صحيحه ولا مش صحيحه باش نستعمل الدوزيام ميثود اللي هي en utilisant quoi le déterminant. شنو باش نعمل انا؟ باش نحط سوا a est égal باش نجيبهم لي فيكتور هذوكم باش نحطهم بجنب بعضها معناها est égal à u1 u2 u3. نصنع ماتريس A كاري متكون من u1 و u2 و u3. شكون يقول لي A يقال كوا لنا ترى؟ يقال كوا؟ A est égal هات نعمل كونستركسيون تاع الماتريس نتاعك صح. لنا دونك جوري je dois construire la matrice suivante. Voilà. Et اعطيني ال U1 قداش؟ 0 1 1 يضرب 1 1 0 1 0 1 1 0 الاخرى 0 1 1 الأخرى 0 1 والاخرى 0 5 1 والاخرى 5 3 moins 2 5 moins 3 3 2 moins 2 قداش؟ moins 2 5 3 moins 2 اي 3 5 3
moins 2. الفامي هذه اللي هي U1 U2 معناها ال B est une famille libre si seulement déterminante grand 0 صحيتك سلمون سي لازم الديترمينون تاع الA اللي هي الماتريس متكونه من لي فيكتور هذوكم لازمها تكون ديفيرون دو زيرو. دونك شنو لازمني نعمل لنا؟ لازم نكالكل ديترمينون دو A. نشوف شنو باش تعطيني. دونك لنا شنو باش تولي عندي؟ لو ديترمينون دو A égal à quoi؟ باهي اوكي تعطيني لو ديترمينون تاع الكونتيتي هذه ونشوف شنو باش تعطيني لنا. ايجال باهي هات نخدم الماكسيميزي نومبر دي زيرو كالعاده. اي نعملوا الصنع ردها 0 نجم السانك ردا زيرو لنا. اي نجم شنو نعمل؟ دونك جو غارد لا ليني A نعملوا لي ليني 2 نعمل ليني ليني 3 ليني 1 موان 5 صحيت ليني 1 فوالا. دونك شنو باش تولي عندي؟ فقط 1 0 هذوما باش يقعدوا كيما هما، اما هذه باش تولي زيرو وهذه 3 moins 5 moins 2 هذه باش تولي موان 2 وهذه باش تقعد موان 2. دونك باش تعطينا ايكالا فوالا ديترمينون ايكالا زيرو. اي دو سو فيت لا الفامي هذه pas libre et lié cette famille, voilà, cette famille est une famille liée. فهمنا في الكونتكست ولا لا؟ oui توا إذا كان جو في شونجي لينونسي توا هذه جوست نقعد لنا في الكاستيون هذه. ما قلنا الفامي بي ايتيل ليبر oui باش نلقاها اون فامي pas libre liée. ها باش نبدل qu'est-ce que je vais changer en fait لأن je vais changer une autre famille لأن باش ناخذها نسميها بي بريم famille بي بريم. اما هذه للناحية الموا ردها بلوس سي بون. oui و je pose la même question في l'énoncé باش نقول بي بريم est-elle libre ولا باش نقلب يعني باش ما نبقاوش نبدل في الكيستيون هذه نسميها بون هذه بي بريم قلنا فوالا سي بون بي بريم وهذه البي بريم وهذه الفامي بي بريم. مسيو بلي باش نسألك وقتنا نقول لندا 1 ولندا 2 ولندا 3 اتيكال 0 وقتها ليبر. وقتها ليب مسيو في الكام تاعنا يجوا 3 0 علاش مش ليب؟ كيفاش جاوك ايكال زيرو؟ واحنا ديجا اون فيريفي ديترمينون ايكال زيرو. تحكي لنا في السيستم هذا احنا لنا لقينا زيرو ايكال زيرو. 0 يكال 0 0 ايكال 0 الي فري بور تو لامدا 3. ما لقيتش لامدا 3 ايكال 0 يعني باش نعوضها في البقيه فهمت؟ فهمت كيفاش احنا عملنا سامبليفيكاسيون لقاو 0 ايكال 0 فما حتى حاجه تدل لامدا 3 ايكال 0. اي دو فيت ما عنديش الحق نعوضها في ال1 وال2 وال1 وال3 الريزلتا هذا ما يبدل لي حتى شيء. دونك سي اون فامي لي وإذا كان je vous pose la question B est-elle une base automatiquement إذا كان ماهيش libre في الكيستيون نيميرو 2 cette famille قلنا deuxième méthode. Donc هنا في question numéro 2 B est une base si elle est libre et génératrice. شكون لازم تكون libre و génératrice. ووقت اللي عندي قد لي فيكتور si le nombre عندي فما cas particulier nombre de vecteurs égale dimension de R. Dimension de quoi? De R3.
في الكا هذه قداش عندي من فاكتور انا؟ 3. قداش ديمونسيون دو ار 3 3 زاد خاطر ديمونسيون 3 il suffit de faire quoi de démontrer qu'elle est libre pour dire qu'elle forme une base de R3 معناها يكفي باش نديمونطري حاجه برك مش لازم ديمونطري اللي هي جينيراتريس احنا اسكو on a pu démontrer رحنا شنو عندنا on a démontré quoi démontrer que quoi or on a démontré que B est une famille liée ماهيش libre ما عنديش حق نقول une base donc elle forme pas une base de R3 فهمنا conclusion معناها constatation على الباز نتاع اللي قلناه دونك هي ماهيش ليبر ما تنجمش تكون اون باز هذه بارتي نيميرو 1 je peux la considérer comme partie واضح كيفاش خدمت ولا؟ وي وي بارتي 1 والبارتي نيميرو 2 باش ناخذ اون اوتر باز جو بروندر اون اوتر باز نسميها بي بريم الفرق بيناتهم جوست نحيت لنا لا فوالا وقلت البي بريم ايتال libre ou B prime est-elle génératrice on va montrer que B prime forme une base de R3 voilà donc attends donc comment on va travailler ça باش نعاود نخدم نفس الخدمه تفضل بس باش نسألك حاجة الساعة أخي غادي كي عملنا ديتيرمينون دو جست بدلنا 5 معناها 0 وقلنا إلي الفاميليي معناها كيفاش؟ وين تحكي تعاود لي كيستيون؟ ديتيرمينون مثلا هذه خدمتها بدوزيام ميثود راهو افيك اون اوتر فاسون ديتيرمينون اسهل في بور ديمونطري لي فامي ليبر ولا لي شنو الكيستيون ما فهمتش انا ما فهمتش كيفاش جست بدلنا ال5 هذيك 0 في الاخر طلع ديتيرمينون 0 معناها ما باش نعمل ليني 3 موان 5 ليني 1 باش نرجعها 0 هي 5 على 5 قداش صفر ماكسيميزي لي 0 ماكسيميزي نومبر دي 0 ولنا 3 الا 5 تطلع موان 2 ولنا الا 2 الا 5 في الصفر معناها الا 2 ولاتش عندك انت لنا الكالكول نتاع ديتيرمينون هذا معناها تشطب اللينيا فوالا خذينا لنا بيسكو عندنا دي 0 شطبنا لنا عدلنا لو مينور ريستون هذا باش يعطينا 0 دونك اوتوماتيكمون باش تطلع 0 مسيو مسيو برا بنجم ديما نخدم بالميثود نتاع ديترمينون ما غير ما نخدم بالامدا ميثود الاولى بيان سور عندك حق اسهل ميثود تاع ديترمينون اسهل سي بلو رابيد فوالا باهي باش نخدم اني الدوزيام بارتي باش نخدمها بالميثود هذه سي بلو رابيد وي دونك شنو باش نعمل انا لان جو في ترافايي لا دوزيام بارتي كوم سا دونك عندي دوزيام partie B. لحظة اقعدوا معايا. Voilà, donc je vais travailler la deuxième partie comme ça. وي دونك شنو باش نعمل؟ هو لنا جوست باش نبدل، ما باش نستعمل لي فيكتور نتاع البي بريم ولا
ما هذه ولات جوست هذه ولات بلوس ولا ايه شنو باش يصير لنا؟ ما هو هذا باش يولي بلوس لنا ايه باش يولي بلوس 22 فوالا 22 وكي باش نفسخ لنا باش تطلع 2 موان 2 باش تطلع 4 ديفيرونت زيرو ولا؟ فوالا ديفيرونت اي دو فيت شنو معناها؟ ديفيرونت فوالا معناها دونك لنا شنو نجم نقول لنا دونك لنا اذا كان نرجع لنا elle est différente de 0 cette famille est une famille libre libre ما عادش لي ما عادش نخدمها بالطريقه الاخرى اذا كان نحب نخدمها بالطريقه الاخرى سامحني ها باش نعمل ما قلنا بريمير ميثود ها جو في لو فير لو ميم ترافاي لنا دونك جو في ريفير لو ميم ترافاي تبعوني شنو باش نعمل بالضبط دونك لنا ما قلنا لنا دوزيام بارتي هاكا جو في ترافايي سا اما جوست هذيك باش نبدلها 2 هذه باش نبدل 2 باهي شنو باش تولي عندي لنا هذه باش تولي 2 من بعد هذه باش تولي عندي 2 هذه باش تولي عندي بلس 2 وكي باش نولي عندي بلس 2 هذه باش تولي بلس 2 واللامدا باش تطلع تيغالا موان 2 لامدا 2 تيغالا موان 2 لامدا كي نجي نعوضها لنا في الكريتور هذه هذه نحاها 0 يقال 0 باش نعوضوا توا احنا عندنا لامدا 1 لامدا 1 شنو باش تولي؟ باش تعطيني موان 5 لامدا 3 5 لامدا 3 بلس كوا لامدا 2 تولي موان 2 صحيتك موان 2 لامدا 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 3 لامدا 3 بلس قداش؟ بلس لامدا 3 لامدا 3 بلس 3 لامدا 3 كاكا بلس 3 لامدا 3 ايكال ايكال 0 ايكال 0 معناها قداش ولات عندي لنا جراند 2 موان 6 4 نعوضها لنا اون فيت هذه شنو تولي عندي 4 لامدا 3 إيكال 0 موان 4 اي موان 4 موان 4 موان 4 لامدا باش تعطينا موان 4 لامدا 3 موان 4 لامدا 3 ايكال كوا ديفيرون 0 ايكال 0 ايه et du fait lambda 3 égale à 0 اي voilà donc là du fait quoi lambda 3 خاطر moins 4 ما نجمش تكون ايكال 0 du fait lambda 3 هي اللي ايكال 0 ايكال 0 واذا كان نرجع لنا نعوض باللامدا 3 بالفالور نتاعها ايكال 0 باش نلقى لنا ايكال 0 ولنا ايكال 0 دونك شو لقيت انا كوم ريزولتا اللي هي اللي لامدا 1 إيكال لامدا 2 إيكال لامدا 3 إيكال 0 صحيتك دونك لنا لقيت لي لامدا 1 est égal à lambda 2 est égal à lambda 3 égal à 0. Et du fait, qu'est-ce que je peux conclure maintenant donc là, je me coule tous les lambda sont égales à 0. Égal à 0. Et de fait, non, cette famille est une famille libre. Ça revient. فهمتوا العملية فرق بين famille libre وفامille liée. كي تبدا ديفيرونس 0 ولا ايكال 0 كي نبقى لنا خاطر في الترم القديم جي با بو كونكلور ما عنديش حتى كونكلوزيون تعطيني لي لامدا 3 ايكال 0 الوغ كو لنا تبدلت المعطيات هكا ديجا اون ابروفي سا بالديتيرمين ثواني في الدوزيام بارتي لنا نحكي على الدوزيام بارتي فوالا نحكي على الدوزيام بارتي هكا لنا deuxième méthode هكا لنا لا دوزيام بارتي باش تحطها لنا هكا دوزيام بارتي لاني بدلت السين اي فهمنا ولا في البريمير بارتي خدمت بال هكا هذه بريمير بارتي بارتي فهمنا وي بارتي 1 وبعد البارتي
partie 2. Ça, on a dit deuxième partie 2. Partie 2. Voilà. Je reviens à les corrections. Montrer que B est une famille. Montrons. Donc, là, on a la correction. Là, ça va. Donc, là, on a voilà, première partie. واضح اللي خدمناها. Donc, عندي première partie لقيتها famille liée, donc ماهيش une base. ومن بعد في الدوزيام بارتي لنا qu'est-ce qu'il me demande في البارتي 2 énoncé qu'est-ce qu'il me demande. Bon, allez, je vais نحط هذه. Est-elle libre? Montrer que B' forme une base de R3. Là, réellement, je peux conclure directement. Là, غير ما démontrer اللي هي voilà. Donc, là, je me joue directement à la troisième question. Vu que B' est une famille libre, hein, on n'a pas besoin de démontrer hein, qu'elle est génératrice. D'où directement, on peut quoi? On peut conclure quoi? Que B' hein, est une base de une base de R3. فهمنا؟ Oui. Base de R3. Voilà. واضح العملية؟ Oui. troisième question. أما هو إذا كان هو يشيرش قال لي démontrer اللي هي c'est une famille génératrice. في deuxième question خليها هذه donc troisième question أنا جاوبنا عليها أمور الأمريكا. توا deuxième question si par exemple je cherche à démontrer اللي هي montrant quoi? Quelle est génératrice? Oui, que B' est une famille génératrice de R3. B. Supposons, donc ça revient à démontrer نفس الحكايه اللي خدمتها لنا دونك اذا كان باش ناخذ لامدا 1 لنا في الديمونستراسيون اللي هي c'est une famille génératrice. Qu'est-ce qu'on cherche à démontrer? Voilà.